طيب، اكيد الكثير فيكم سمعوا بالخبر، ويعني بما انه مشاهدات story متاعي فاقت المليون، فانتم تصوروا الرسائل اللي قاعدة تجيني. شكرا على كل رسائلكم. هذا القرار اتخذ وصار وتطبق في القانون ولا رجوع فيه. اللي ياخذ قرار ويتحمل مسؤوليته، واحنا مع كل القرارات. كلمة واحدة وموضوع واحد باش نجاوب شوية فئة من التعليقات اللي قاعدين يبعثوا لي. طبعا ما همش من تونس، لأنه تونس يعرفوا الموضوع ده. يا جماعة، ما تخافوش عليا من كلمة مطلقة. أنا في بلد يحمي، أنا في بلد المرأة number 1، المرأة تتعزز وتتكرم وتتدلل. ما عندناش فرق بين المطلقة والمش مطلقة، فما تخافوش عليا. عايشة في بلاد معزة مكرمة، وان شاء الله فما كان الخير. الكلمة هذيك عمرها ما كانت باش تضرني.